السلام عليكم، معكم عصام تعليم. نتمنى تكونوا مزيانين. هذا النهار ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي 5 دو شابيتر 3 دو لا بواط ا ميرفي. نبداو على بركة الله. لو جودي سويفون، الخميس الجاي، رحمة بوغ روميرسيي ديو دو لوي افوار روندي صافي. رحمة باش تشكر سيدي ربي لحقاش رد لها البنت ديالها روندي صافي، ارجع لها ابنتها عفوا. اورغانيزا ان روبا بوغ لي بوفر، نظمت واحد المأدبة غذاء بوغ لي بوفر، من اجل الفقراء. toutes les femmes toutes les femmes de la maison lui prêtèrent leur concours. كاع النساء ديال الدار عاونوها. كونكور هما المساعدات. لاله كنزه، لا شوافه، ايدي دو فطومه، لا بلي ديفوي. كيما نقولوا قال لك لاله كنزه هي الشوافه، و ايدي يعني بمساعده فطومه. هاد فطومه كيما نقولوا لا بلي ديفوي، اكثر وحده كيما نقولوا مخلصه ومتفانيه، يعني وتبغي الشوافه، يعني كيما نقولوا ها هما عاطينها لنا المصطلح هنا ديسيبل، زعما مريده، دوك التابعين هكا اللي يتبعوا هكا الفقهاء، يتبعوا الجماعات، المهم بحال هكا. يعني تسمع لها الهضره. المهم هادو زوج لافير لو ريد شوسي، نقاو الريد شوسي ا غرون او بالماء. ايطوندير بار تير دي نات اي دي تابي يوزي، وكيما نقولوا ايطوندير نشرو بار تير في الارض الحصاري والطابيات القدام شويه يوزي. فاطمة البزيوية، رحمة إمامير، هادو ثلاثة، فاطمة ورحمة ولالا زبيدة. ساجيتير أوتور دي مارميت، كيدوروا حول المرامط هكا، لحقاش هما راهم دايرين المأدوبة، اي دي كسكسيير ودوك القصاعي ديال الطعام. فوالا نديرو كوم سا. اي الكويزيني كيطيبوا اون بلان نير في الهواء الطلق، سيغ لا تيراس في السطح، سيغ دي فو دو بوا، على كيما نقولوا النار تاع الخشب. L'une d'elles, la rivatil l'une d'elles les ravitaillait en eau. كيما نقولوا وحدة منهم كتزودهم بالماء، كتمشي تجيب لهم الماء، كل مرة شي وحدة تجيب الماء، تزودهم بالماء. Une autre épluchait les légumes، وحدة كتقشر الخضرة. éplucher تقشر les légumes هما الخضر. Et la troisième armée d'une louche en bois gigantesque، والثالثة فيهم كيما نقولوا عندها واحد المغرفة تاع الخشب كبيرة، كتخلّط بها tourner les sauces، تخلّط بها هاديك الماكلة اللي كيطيبوا، qui bouillonner اللي كتغلي dans le récipient de cuivre، في دوك كيفاش غادي يقولوا لهم بحال الكداري نتاع الفخار، كانوا هكا يطيبوا فيهم. بحال الطاجين داك تاع تاع الطين، وبحال هادوك ولكن هادو كداري. فوالا كمّلوا. زينب et moi، أنا وزينب، يعني هاد البنت اللي كدوب بنت رحمة، قلنا هي عندها 7 سنين هو عنده 6 سنين. abandonné à notre fantaisie، خلاونا حنا في التخيلات ديالنا. nous courions d'une chambre à l'autre، بقينا نجريو من بيت لبيت. montions en soufflant les escaliers، كنطلعوا السطح وحنا كيما نقولوا كنهتوا. les escaliers هما الدروج. recevions des nuages de fumée، وكنستقبلوا داك الدخان، داك الضباب تاع الدخان. النياج هو الضباب، فيمي هو الدخان، دون لي زيو كنا داك الشيء ديال الطياب اللي راهم يطيبوه. accompagné de réprimandes. ريبريموند هو التوبيخ، كيما نقولوا فاش كيطلعوا يربجوا مواتهم كيخطيو فيهم يقول لهم نزلوا بعدونا وداك الشيء التوبيخ. redescendions نزلوا nous réfugiés sur le palier، وكيما نقولوا نلجؤوا. réfugié كيما نقولوا يلجأ، يعني نهربوا لداك لو باليي، sur le palier الدروج هو الباليي. ne sachant que faire de notre liberté، ما عرفناش شنو نديرو يعني بهاد الحرية اللي راه عندنا، علاش رانا غير ندورو يعني غير نجريو منها. ne sachant que لا نعرف ne sachant que faire لا نعرف ماذا نفعل بالحرية تاعنا. nous attendions avec impatience، كننتظروا كننتظروا عفوا بدون avec impatience كيما نقولوا بدون صبر. l'heure de déjeuner، الوقت نتاع الغداء، et l'arrivée des mendiants، والمجيء ديال دوك كيما نقولوا المتسولين. Voilà, شي بوان voilà. Lorsque les grands plats de céramique، lorsque les grands plats de céramique كيما نقولوا أطباق ديال سيراميك، هو الطباصة الكبار اللي هاكا عند مواتنا وداك الشي، الطاووس يمكن. كو رحمة افي لوي، اللي رحمة سلفتهم. فور غارني دو كوسكوس، وكيف نقولوا بحال اللي فور غارني ما هاكا، يعني عامرين بالكسكسو ومزوقين هاكا بالكسكسو.
furent garnis de couscous copieusement arrosé de bouillon كيما نقولوا وهكا مسقي بالروا، ديك تاع الروا ديال المرقة. شوفوا بحال راه توصف التبسيط ديال الطعام، نبسطوا لكم الأمور. surmonté d'une pyramide de viande et de légumes وفوقو هكا بحال واحد المثلث، واحد الهرم الخضرة وفوقهم كاع اللحم. دريس العواد بارتي ا مولاي إدريس. دريس العواد راجل الرحمن مشى لديك البلاصة اللي تاع مولاي إدريس et à la maison des aveugles مشى للدار ديك ديال العومل les aveugles de la rue رياض شحا. وواحد الدار عاوتاني قلنا سميتها تاع العومي، دار العومي اللي جاية في رياض شحا pour chercher ses hôtes باش يقلب على هاد المساكين يجيبوهم يوكلوهم. ses hôtes كيما نقولوا للضياف، les hôtes هما الضياف. Voilà. Bientôt nous entendîmes dans le couloir d'entrée غير شوية موراها سمعناهم كيما نقولوا في الكولوار جايين. nous ان بروهاها بروهاها بحال واحد اللي يهلهلوا. شو دوك الزوايا بحال دوك الزاوية البوتشيشية وفاش كيبقاو هكا بحال ذكر الله، بحال الزوايا المهم كتصير فيها بحال واحد يلهلهوا يقولوا لها. سكوندي دو كو دو كان اي ديكلا دو فوا كيما نقولوا. المهم داك يلهلهوا وصافي. هذا هو بواحد الأصوات ديكلا دو فوا، أصوات كيما نقولوا مرتفعة. دغيس فوالا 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 في بوان فوالا. دغيس entra le premier dans le patio. دخل دريس الأول ديك الساحة. Il fut suivi d'un aveugle وتبع واحد aveugle، واحد العمى على barbe blanche عنده اللحية بيضاء. guidé وكيما نقولوا صايغو par un garçonnet d'une dizaine d'années. صايغو واحد الوليد يقودو عنده 12 عام. ensuite un flot كيما نقولوا بعد ذلك un flot de mendiants، تدفق تاع الطلابة. un flot de mendiants يعني بزاف تاع mendiants hommes et femmes se déversa dans la cour. راح انتشروا déversa في الساحة. Voilà. La première vieillard داك العجوز الأول، داك l'aveugle الأول exerçait sur cette foule en loc une véritable royauté. كيما نقولوا بحال اللي يحكم فيهم. royauté هو تملك يملكهم ولا يحكم فيهم، يعني دايرين بحال الملك. ديك اون لوك لوك هو واحد الملابس قديمة هكا لابسها بالية وكيما نقولوا كيتحكم فيهم. tout lui obéissait كلشي كيطيعوه. et il manifestait beaucoup d'égards pour ce patriarche. قال لك كيما نقولوا كيكنوا بزاف تاع بحال اللي كيعطيو بزاف تاع التحيات والتبجيل فهمتيني يقدروا هذا السيد pour ce patriarche لهذا الشيخ الجليل كبير هذا السيد. j'avais donc sous les yeux عندي تحت عينيا le chef des mendiants au milieu de son clan. بغيت نشوف يعني هذا الشاف سيد المتسولين في الوسط ديال كيما نقولوا الكلان ديالو. فوالا. tout le monde s'assit sur les nattes. كاع الناس جلسوا على لي نات et sur les tapis usés كيما نقولوا غير القديمة البالية. فوالا هكا شوفوا. فوالا نديرو حتى لهنا. نكملوا. avant que le repas ne leur fît servir قبل ما يتوزع علينا الغداء الوجبة. ils entonnèrent بداو كيما نقولوا يرتلون ولا يتلون un psaume بحال واحد الدعاء نشيد ولا بحال هكا. و il était questionné de félicité il était question de félicité كيما نقولوا كان بحال واحد النوعية تاع التهنئة qui attendent les croyants au cœur généraux. بحال واحد كيما نقولوا التهنئة اللي كتسنى الناس المؤمنين واللي قلوبهم بويض بحال هكا. ceux-là qui nourrissent les affamés الناس اللي كيوكلوا الجيعانين. honor l'hôte de Dieu كيشرفوا كيما نقولوا ولا كيشرفوا ولا كيما نقولوا يستضيفون ولا يشرفون كيما نقولوا ضياف الله. l'hôte de Dieu ضياف الله. لي هوت هما الضياف ديو يعني لوط دو ديو ضياف الله. هكا زعما قال دوك الناس هذا كيما نقولوا بحال كيشكر وكيهنئ دوك الناس دوك الناس اللي يديروا الخير اللي قلبهم بيض اللي كيوكلوا الجيعانين اللي كيتهلاو في ضيوف الله حيت هما راهم ضياف.
ضياف الله، ضياف الله فوالا. نكملوا. Le poème se termina داك الدعاء ولا داك النشيد par des invocations يعني كمل بواحد الأدعية afin d'attirer la bénédiction باش كيما نقولوا يوزعوا يجذبوا la bénédiction البركة sur notre demeure على المسكن ديالنا. demeure هو المسكن يعني الدار et sur tous ses habitants على كاع السكان ديالو. hommes femmes et enfants joignirent les mains يعني كلشي هكا هزينا يدينا لي بوم اوفيرت فيغ لو سيال. فاش يكون شي واحد يدعي واش كنديروا نهزوا يدينا لي بوم. بوم هما دوك الراحه ديال اليدين كيما نقولوها كتهزها هزها. لي بوم اوفيرت حليناهم ودرناهم فيغ لو سيال فيغ لو سيال في السماء تجاه السماء. ils récitèrent la première sourate du Coran. كوماساو يقراو السوره الاولى تاع القران يعني فاتحه. Je la connaissais bien, أنا حافظها مزيان cette sourate et je la récitais avec ferveur وعرضتها معاهم بواحد الحماسة. louange à Dieu, الحمد لله maître des mondes, الحمد لله رب العالمين. Voilà, نكملوا. Nous passâmes nos mains sur nos visages. فاش كنكملوا الدعاء واش كنديروا كنمسحوا هكا يدينا على وجهنا. Le couscous Paris, الكسكسو ظهر بان. autour des plats posés à même les nattes كيما نقولوا هكا في autour حول دوك الطباسة بوزي على اللي تحطوا هكا على الحصاير. les mendiants s'installèrent pour manger. المتسولين كوماساو بداو ياكلوا انستالاو باش يبقاو ياكلوا. نزيدوا دي بول دو تير كوي كيما نقولوا بحال واحد الغرفيات نتاع الفخار. غرافي هكا نتاع الفخار طباسة تاع الفخار. décoré au goudron كيما نقولوا مزوقين هكا بحال بالزفت. circuler plein d'eau وفيهم هكا بحال الماء. les mendiants mangeaient et buvaient avec dignité. متسولين كلاو وشربوا بواحد كيما نقولوا عزة النفس. sans hâte بلا ما يبقاو يخفوا ولا يبقاو كيما نقولوا مجعوفين ولا sans agitation بدون يعني هكا بزاف تاع الحركة ولا. rassasiés شبعانين et se rassasier et se léchèrent soigneusement les doigts. كما كيشبعوا هكا بقاو يمصوا كيما نقولوا صباحهم. lécher هو يمص. le soigneusement يعني غير بشويه. s'essuyèrent مسحوا avec des torchons مع واحد المناديل mis à leur disposition بحال هكا كاعط بحال الكاعط اليوم ولكن كان غير السلاب تاع كاعطيوهم يمسحوا بهم يدهم. فوالا نكملوا شي بوان سيدي. فوالا ها هي au signal de leur chef. فاش الشاف ديالهم كيما نقولوا يعطيهم الاشاره. et commencèrent le psalmodie عاوتاني كيبديو داك التراتيل تاعهم. d'un chapitre de livre saint من الكتاب المقدس واحد الجزء. les murs de notre maison qui avaient souvent renvoyé الحيوط نتاع دارنا اللي كانوا غالبا renvoyer le bruit des crotales et des gangans اللي كانوا غالبا يجي منهم غير الاصوات نتاع الالات الموسيقيه اللي كانت تجيبهم شيء لا شوافه فيبري. كانوا يجيو اللي كانت تجيبهم ديك الشوافه واللي كانوا يفيبريو sanctifiés par les versets sacrés وبداو كيما نقولوا sanctifiés كيما نقولوا حتى هما يتقدسوا ولا بحال هكا par les versets sacrés بديك الايات المقدسه. voilà. Le chapitre choisi était particulièrement long. يعني داك الموصول اللي اختاروه باش يقراوه كان طويل داك القرآن. Elle fait chanter sur un rythme بداو يجودوا un rythme plein de majesté كيما نقولوا بالعظمة بواحد العظمة. les aveugles dans leur haillons دوك les aveugles دوك العوم يعني لابسين ديك الكسوة ديالهم القديمة الملابس الرطة ديالهم. clamant avec conviction كيما نقولوا يزكيو باعتقاد وبإيمان la parole de Dieu كلام الله. revêtait une noblesse et une grandeur qui frappait l'imagination كيما نقولوا يلبسوا بحال يلبسوا واحد العظمه يبان عليهم واحد العظمه واحد النوبل qui frappait l'imagination اللي كتضرب التخيلات. كملوا. après une dernière invocation يعني مور اخر كيما نقولوا دعوه prononcée par le patriarche من داك الشيخ الجليل des aveugles نتاع العومي et ponctuée du mot امين واللي ختمها وكملها بكلمه امين par le cœur des assistants par le chœur des assistants يعني دوك الجوق نتاع المساعدين ديالو. l'assemblée se leva كما نقولوا داك الجمع ديال دوك الناس صافي ناضوا. les cannes sonnèrent sur nos mosaïques éteints عفوا
كيما نقولوا دوك لي كان بقى لي كان قلنا دوك القصابي هكا بحال اللي صفّر صوناو صونير سورنو موزايك éteinte داك الموزايك ديالنا. وصافي كيما نقولوا صافي كمّل المجمع. Les mendiants s'en allèrent multipliant صافي جاو خارجين allèrent multipliant les remerciements كيوزعوا الشكر كيما نقولوا للناس اللي داروا لهم هاد الصدقة، يعني الله يرحمها والنساء اللي عاونوها les formules de bénédiction كيما نقولوا البركات و bénédiction يعني البركة وداك الشيء. فوالا آخر باراغراف رحمة غاديوز فرحانة invita les voisines et quelques femmes كيما نقولوا عرضت الجوارات et quelques femmes وناس آخرين venus de maisons mitoyennes venus des maisons mitoyennes يعني من الديور من المنازل المجاورة mitoyennes المجاورة les rassembla dans sa chambre تجمعوا في البيت في الدار تاعها leur servait un excellent ragoût وجدت لهم واحد المرقة مخيرة راغو قلنا المرقة de viande au cardon باللحم بالخرشف الكاردون هو الخرشف فوالا اش رانا ان كوسكوس او بوا شيش ودارت لهم واحد الطعيمة هكا بالحمص بوا شيش هو الحمص دي سالاد دورانج وسلايط هكا نتاع سلاطة تاع اللتشين وسكر ودايرة فوقها هكا اللتشين كيما نقولوا مقصص ودايرة فوقو السكر والقرفة لا كانيل هي القرفة. ماما بريبارا لو تي à la menthe ماما وجدت التاي بالنعناع تو جا كاسي تو كيما نقولوا كلشي كيهضروا غيي يضحكوا تري فور سو تاكيني ميتويالمون وكيضحكوا يعني هكا مع بعضياتهم بوسي دي يويو وكيزغرتوا وفوالا كنكملوا نريضوا هنايا نكملوا لا بارتي قلنا بارتي 5. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اذا كنتوا استفدتوا نتمنى تشتركوا في القناه تاعي في اليوتيوب عصام تعليم. شوفوا هذا الشيء طبعا غنديروه في الصفحه تاعنا عصام تعليم. وصافي هذا الشيء اللي كاين. الله يجعلكم يا ربي تجيبوا شي نقاط زينين اللي تفرحكم وتفرح والديكم. السلام عليكم ورحمه الله.